مصر طول عمرها أرض الفنون، كان وما زال اللي عايز يبقى نجم لازم يجي مصر. كان في فن هادف، وكان زمان في افلام بتغير قوانين. فمثلا عندك فيلم جعلوني مجرما بتاع فريد شوقي. الفيلم عرض قصة شاب دخل السجن مرة، ولما خرج المجتمع رفضه، وده عشان عنده سبق. والفيلم ده عمل ضجة كبيرة جدا، وكان سبب في تغيير قانون في مصر. وبعدها صدر قانون ينص على الإعفاء من السابقة الأولى في الصحيفة الجنائية، اللي هو الفيش والتشبيه. وفي فيلم أريد حلا بتاع فاتن حمامة، كانت بتناقش قضية ست بتحاول تنفصل عن جوزها اللي مطلع عينيها ومش عارفة تتطلق منه. والفيلم ده برضه عمل ضجة كبيرة جدا، وكان سبب في تغيير قانون الأحوال الشخصية. واتعمل قانون الخلع بعدها، اللي بيدي حق للست إنها تخلع نفسها من الزوج. وأفلام تانية كتير كانت مؤثرة. وأنا مش بقول إن ده كان زمان وبس، لا، ده كان لسه في مسلسل لعبة وقلبت بجد بتاع أحمد زاهر، اللي كان بيتكلم على لعبة روبلوكس، اللي بيكون فيها غرف إلكترونية بيصممها أي شخص مهما كان عمره على اللعب، ويبدأ يلعب مع الأطفال تحديات على إنه طفل زيهم. وبعد كده يخترق تليفوناتهم ويهددهم بانهم لو ما نفذوش اوامره هيقتلهم هم واهاليهم. والاشخاص اللي بيعملوا كده بيكون وراهم عصابات وشبكات دوليه بتستخدمهم عشان تدمر الاطفال وتستغلهم ماديا، ديرتي بيزنس بقى وكده يعني. وحتى اللي ما تعرضش للاستغلال ده بتكون اللعبه ادمان للعيال فبتدمر مخهم. وبعدها برضو مصر اخذت قرار بوقف اللعبه في مصر، واتوقفت الحمد لله. واجمد واحدث عمل انا وكل المصريين فخورين بيه جدا، وفخوره ببلدي انها عملت مسلسل زي ده، مسلسل أصحاب الأرض، اللي بيحكي عن معاناة أهل غزة وبيسجل للتاريخ الوحشية اللي بيتعرض ليها أهل القطاع. وحقيقة إن مصر كانت دايما مادة إيديها بالمساعدة. لا، ده كمان المسلسل مترجم، وده عشان المجتمع الدولي يشهد على الجرائم اللي بتحصل، ومحدش ينسى أبدا مين هم أصحاب الأرض. وده عشان الدراما بتأثر أكتر من متابعة الأخبار، وعشان كده سموها القوة الناعمة، عشان بتغير فيك من غير ما تحس، يا إما بالتوعية أو بانهيار الأخلاق. والموضوع مش هزار، ده ممكن يدمر مجتمع. ده في مسلسل أمريكي دموي، ولد عنده 15 سنة في الإسماعيلية طبقه بالحرف، جاب واحد صاحبه للبيت وقتله وقطعه بالمنشار وطبخ حتة من رجله وأكلها زي ما هو موجود في المسلسل. فعشان كده اوعوا تفرجوا عيالكم على حاجة مش مناسبة، لأن للأسف زي ما في حاجات كويسة ممكن تبني وعي للمجتمع، في دراما بتزرع البلطجة والتنمر. ومن الحاجات اللي زعلتني قوي وزعلت ناس كتير في مصر هو برنامج رامز جلال السنة دي، بيحرض على إن الناس تضحك على إهانات الغير، وإنك إزاي تستمتع وإنت بتأذي غيرك، وربط ده بانه هزار. وحتى هو بيقول في المقدمة انه هيعيش ضيوفه اصعب من لعبة سكواد جيم. واللي مش عارفه ده مسلسل كوري، كانوا بيجيبوا الناس ويعيشوهم لعبة، واللي هيخسر فيهم يموتوه. احنا بقى بنحاول نزرع ايه بالظبط في عقول الناس. بس الشيء الايجابي ان في مناشدات بقى في عرض البرنامج بتاعه، واللي انا عايزه اقوله انكم لازم تاخدوا لحظة للتفكير. صحيح الحكومة مسؤولة عن حماية المجتمع بان يكون في رقابة، وانت كفرد مسؤول عن حماية اسرتك بانك تشوف ايه المناسب ان ولادك يشوفوه، وايه اللي لازم تمنعه عنهم، وانكم لازم تركزوا مع عيالكم كويس. وبس كده، ما تنساش تعمل لايك واشتراك في القناة، وقولي في الكومنتات تحب نتكلم في ايه الفيديو الجاي.